السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. وفيديو النهاردة عن إزاي نشغل الدارك مود أو النايت مود فيسبوك ماسنجر. إيه هو الدارك سيم أو النايت مود أو السيم المظلم أو الغامق؟ ليه بنعمل الدارك مود أو الدارك سيم؟ أول حاجة، اللون الأبيض بيسبب إجهاد للعين. تاني حاجة، بيستهلك البطارية. طب ليه بيستهلك البطارية؟ لأن البكسل بتبقى منورة على الآخر. أول حاجة هنفتح البلاي ستور ونفتح الماسنجر، فيسبوك ماسنجر، ونعمل له أبديت لأحدث نسخة. بعد كده نفتحه. بعد كده هندوس على الأيكون بتاعتك، الأيكون اللوجو بتاعك، ونشغل إيه؟ الدارك مود. نعمل له enable وبكده يكون الدارك مود يكون اشتغل. وبنتمنى يكون الفيديو عجبكم، ويا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وسلام عليكم.